بعض العلماء يقول المقصود من بكر وابتكر يعني تصدق في يوم الجمعة، لحديث باكروا بالصدقة فإن البلاء لا يتخطاها، لكنه حديث ضعيف.